mes bébés، فطنت على cadeau من احد المتابعات تاوعي، من احد les bébés d'amour تاوعي، من احد الجمهور ديالي. C'est une jeune fille, c'est une fille qui m'a envoyé هذاك le sac اللي درتو la dernière fois. Oh my God, le Gucci. شوفوا، وبعثت لي بالاخر تاعو، خلاو لها 24 مليون apparemment. C'est trop gentil. J'ai l'habitude d'avoir des sacs de luxe, mais de la part de mon public، من عند احد المتابعات، تجيب لي الجوتشي هذاك اللي درت به la vidéo. يا روحي، قلبي قلبي قلبي. C'est le meilleur réveil du monde, c'est le meilleur réveil du monde. Ça sent le cuir, il est très très beau, il est beau, il est beau. يا عمري، ما شاء الله، يعطيك الصحة، ربي يخليك ليا. C'est le meilleur cadeau que j'ai reçu jusque là. ما حش نقول اسمك sinon يسرقوك عليا. Non, blague à part, je vais pas dire ton prénom parce que voilà, je trouve que انا اللي لازم نعرفو ماشي الاخرين. Mais يعطيك الصحة، ربي يخليك ليا، tu es un amour. ان شاء الله نرجع لك un autre cadeau انتيا تاني. ما يا يما غوتشي، هم جابولي غوتشي. Mes bébés، يعني شوف les critiques تاعكم من دوكا، ما تبداوش ايه لو كان 24 مليون هادوك مدتوهم لنا. هي حبت المفخ cadeau، دراهم مع اختي، بالك ربي رزقها، الحمد لله. هيا فرحوا لي بركاو، واش ندير؟ Mes bébés d'amour, c'est toujours moi qui offre des cadeaux. Pour la première fois, c'est mes bébés d'amour qui m'offrent cadeau. انا هذا حسبته كاع ليكم، هاد ال sac حسبته كاع ليكم، بلي نتوما كاع اللي شريتوهولي. يا عمري انا جيت غير ما تبداوش تانية. يا اختي ربي رزقها وبعثت لي، وانا علاش؟ يا دادا الزين، يا عمري انا خدي معايا هنا الواح. Bonjour mes bébés، دوكا نوني tout le monde. نوض بهذا ان شاء الله. يا اختي ربي يرزقك كتر وكتر ويرزقنا معاك. يا ما داك الزين، ان شاء الله غير يرزقك وكل يوم تزيدي les cadeaux. معليش، ندعي لك كل يوم يرزقك ربي ان شاء الله. شوفي، ملي خرجتيهم يا ربي يعطيهم لك double. يا هو اللي يرزق ماشي العبد. خموس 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 خموس. ان شاء الله ربي يخليو لي mes bébés d'amour اللي يشريو لي les cadeaux d'amour. راني فرحان، راني فرحان، يا راني فرحان. ربي يرزقك اختي كتر وكتر ويرزقنا معاك ويرزق جميع واحد مؤمن وحده ويسمع في هاد la vidéo. Hop hop hop، دوك طيح لي 50,000 دقيقة.